السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي وسام ياسمين. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نقترح عليكم الوصفة ديال الريب، كيجي رائع. المهم غادي تشوفوا معايا الوصفة راه ناجحة 100%. بلا ما نطول عليكم ندوزو للمكونات. غادي نحتاجو لتر من الحليب، من الأحسن يكون حليب كامل الدسم، 2 معالق كبار سكر سنيدة، ياغورت يكون كريمي يعني يكون عقد، 2 فانيات يعني 14 غرام من سكر الفاني. اذا على بركه الله اول حاجه ناخذ كاسروله وغادي نوضعوا فيها الحليب، غادي نوضعوها فوق النار حتى كيبدا يغلي. يعني طبعا الحليب ضروري خصكم يعني تبقاو قدامه باش ما يفيضش. غير كتطلع فيه الغليه كنطفيو عليه. من بعد وهو سخون كنضيفو سكر سنيده 2 معالق كبار، و2 فانيات، وكنحركو مزيان وهو باقي سخون. من بعد كنخليوه واحد شويه حتى كيدفى. عاد غادي نضيفو الياغورت. غير هو من الاحسن الياغورت ندوبوه شويه من داك الحليب نيت قبل ما نوضعوه في الكميه كامله. هانتوما كما كتشوفوا معايا كنضيف عليه شويه من داك الحليب وكنحاول ندوبو حتى يولي سائل، عاد كنضيفو على الكميه الاخرى. ضروري تخليو الياغورت حتى كي يدفى الحليب، ما تضيفوهش مع سكر سنيده والفاني في الاول ملي يكون الحليب مغلي. وكنحركو مزيان. من بعد كنجيبو صفايه وكنصفيوه. انا هنا فكرت انني ندير 2 نكهات. النصف الاول غادي نخليه عادي يعني فيه غير هادوك 4 المكونات اللي قلت لكم، وغنخلي نصف الكميه من الحليب غنضيف ليها النكهه ديال الفرامبواز. وفي قدر غادي نوضعوا الكؤوس ديالنا، اي كؤوس تقدروا تستعملوهم. صافي وغتبداو تصبوا الخليط اللي صفينا، يعني هذه غير النصف ديال الكميه، والنصف الاخر غادي نضيف ليه النكهه ديال الفرامبواز كما كتشوفوا راس معلقه. وبنفس الطريقه ديال اللي درنا الياغورت غادي ندوبوه في شويه ديال الحليب. وغناخدو مصفات ونصفيوه فوق الكميه اللي بقات عندنا ديال الحليب ونخلطوه مزيان. يعني تقدروا تزيدوا الكميه ديال النكهه الا بغيتوا لون يكون غامق على اللون اللي عطاني انا. صافي وغنصفيوه كذلك، ضروري ما تصفيوه قبل ما تصبوا الخليط في الكؤوس. صافي وغادي نصبوه بنفس الطريقه اللي درنا في الاول. انا هذه هي الكميه اللي عطاني تقريبا 10 ديال الكؤوس صغار. وغادي ناخدو الماء يكون مغلي مزيان وغادي نصبوه في هذاك القدر
حتى كيوصل الماء النصف ديال الكؤوس. وغادي نغطيو عليهم، ضروري ما تغطيو عليهم مزيان. غادي نجيب منديل ديال الصوف نغطيو مزيان كما كتشوفوا، ونضيفوا الغطاء كذلك، غطاء اخر باش يسخن مزيان، وكنوضعوه في مكان اللي ما يتقاسش، يعني يبقى بنفس الطريقه اللي حطيناه بها في الاول. وغادي تخليوه 10 ساعات وهو مغطي. من بعد غادي نحيدو الغطاء وغادي نخرجوا الكؤوس من داك الماء ونوضعوهم في الثلاجه 3 ديال السوايع في الثلاجه حتى كيبرد. وهذا هو الشكل ديالهم كما كتشوفوا، كيجي عاقد، واخا تقلبوه ما كيتقلبش. هذه هي الطريقه باش كتعرفوا ان الرايب ديالكم صدق. غير جربوا الوصفه ما عمركم غتندموا عليها. يعني ماشي مكونات معقده ولا مكونات اللي كتار بزاف، فقط 4 مكونات وكتقدروا تصايبوه في الدار ديالكم. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى تجربوا الوصفه حيت فعلا تستاهل انكم تجربوها. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، والى فيديو قادم بحول الله.